الجلفان، مما جاء فيها أنه لم يتم بتاتا إطلاع جلالة الملك بأي شكل من الأشكال وفي أي لحظة بخطورة الجرائم الدنيئة المقترفة التي تمت محاكمة المعني بالأمر على أساسها، وأنه من المؤكد أن جلالته لم يكن قط ليوافق على إنهاء إكمال دانيال جلفان لعقوبته بالنظر لفداحة هذه الجرائم الرهيبة والتي اتهم بها، كما أن جلالة الملك بوصفه الحامي الأول لحقوق الضحايا وخاصة منهم الأطفال وعائلتهم لن يدخر أي جهد لمواصلة إحاطتهم برعايته، وقد قرر فتح تحقيق معمق لتحديد المسؤوليات ونقط الخلل التي قد تكون أفضت لإطلاق السراح هذا، والذي يبعث على الأسف. وستعطى التعليمات أيضا لوزارة العدل من أجل اقتراح إجراءات لتقنين شروط منح العفو في مختلف مراحله.